Hey السلام عليكم l'équipage، j'espère كامل راكم bien. نهاركم مبروك، خوكم محمد امين معكم اليوم في فيديو جديد، فيديو بالفكرون. واليوم الخرجه هذه، الناس اللي تحب المغامرات، الناس اللي تحب تشوف البلايص الشابين، الناس اللي حابة تخرج معايا، وتاني تراهو معايا اكرم هذا وين جا من مونريال. على كل حال هذا الفيديو رانا خارجين راح نسوقوا 2000 كيلومتر باش نديكوفريو l'ouest. الحاجة الاولانية اللي خايف منها بزاف، ما على باليش est-ce que الفكرون اباكم est-ce que راح يدير لي كيما راهو يدير لمحمد طالب، ولا راح يدينا تما 1000 aller sans problème و 1000 retour sans problème. هذه la première chose. la deuxième des choses هي اكرم سيد عايش في l'est، عايش في نهاية تاع كندا، في البداية تاع كندا اللي هي وما عندهم حتى حاجة في مونريال، شوية عندهم شوية هكا، ما عندهمش كاع nature كيما l'ouest اللي انا رايح ليه. alors شوفوا la réaction ديالو pour la première fois اللي راهو رايح الالبرتا، وهذه حاجة راني متحمس عليها. l'équipe دوكا رانا نوجدو في العفايس ديالنا. هذه الكابة ديالي، اكرم حب يدي مع هذيك الكابة الكبيرة كاع، قلت له عن بالك انا رايحين للمكسيك ولا رايحين l'hôtel؟ ندي حاجة صغيرة. alors عمر شوية ساشيات باش يديهم معاه، وعنده sac à dos ديالو. انا عندي هذا الكابة، وعندي bien sûr الكابة تاع الاخرين تاع الكاميرات et tout باش نخدموا les vidéos شابين، وعندي اللابتوب هذاك ثاني حنديه. دوكا راني نتيليشارجي في فيلم واسمه 6 Underground، او يطلع ما قعدوش بزاف، 6 دقائق برك ويكمل هكا باش الفيلم اون كنحبوا نشوفوا فيلم ويكون عندنا فيلم داخل الفان. زيد دوكا خصنا هي الماكلة à ce point هذيك، واكرم او داير في بالو او رايح في هذيك الرحلة تاع تكركر الكابا هكايا وتمشي هكا في l'aéroport والبروده، ولا عندك ال climatiseur، بعد تلحق l'hôtel عندك climatiseur، ما بالوش بلي رايح في الفكر راح يسمع الصوت تاع الموتور تاع زز حتى لتما، والسخانه راح تقتلنا داخل الفكرون. mais hey انا متحمسين باش نلحقوا لل lac تما، كاين بزاف les lacs نروحو نديكوفريهم كامل كيف كيف. vraiment راح تكون journée شابه. OK هاوليك شحال تعمرنا l'essence، 48 ريتلا طاحتنا 63 دولار. Bien parce que l'essence راهو يدير دولار و31. ها هذه هي 48 ريتلا حشدنا واحد 400 كيلومتر هكايا. très très bien. هيا نتكلوا على بركة الله. l'équipe مازال نفس السكات. Won't you tell me how you feel? I shared my dream with you until the morning. Everybody else have done it right. Coming out to see Bon l'équipe دوكا رانا سقنا ساعة وخرج لي تشاك، الله يجعل الخير. هاولي شاو دوكا l'aiguille يطلع شوية تاع السخانة وشعل لي تشاك هذاك بتشيني. Alors على بالي بلي ماشي مشكلة parce que هذو les capteurs من داك يصوتي وحدهم parce que طوموبيل قديمة منا، mais اي l'aiguille يطلع قريب الاحمر، قريب الاحمر. هذه لازم هي الحاجة كي تكون تعرف la mécanique تسمى شغل انت تقلق Ça va شوية. هذه فيها ثاني شحال نقولها فيها. لروحي، وكاين امين ça va وما يسمر لها شوية وما على بالو à peu près les repères هكذا، مش واحد مبحر. على بالي à peu près، ماشي على باليش à peu près، على بالي كلش. احنا نقولوا بالتواضع يا خويا يا خويا. او صح بالتواضع، عاد شغل نعرف شوية هكا كيف دوك نريكليوها. هيا bon l'équipe دوكا جينا مزيان، نعرف انسان هنايا تلاقينا مرتو شافتنا في الطريق داتنا لدارهم. دوكا رحنا نشوفوا شنو ال problème parce que جاب لي ربي في ال frein ما راهيش تونجاجي باش تبرد الماء. Alors دوك نشوفوا وشنو هي المشكلة نخدموها. هذه هي. نتكلم خاصنا Bien عندنا sûr. 6 سوايع طريق بحال Minimum. اهم. Alice, can you call Bobby on your way? I thought they were in the truck. Yeah? Yes. Hello. Hello. Yeah. That's Alice. That's my friend's wife. Yes. She's the coolest lady. هايلة هايلة هايلة. As I turn away and cry, you run up to me and take my hand. باك الحاجة اللي بعرف شنو هي، الموتور سخون. اوه j'imagine يا راهو فايت 100 degrés. واو. السخانة يطلع ويبرا راهي 32 ولا 33. Donc تلاقاو كاع. روح تشوف وليدك وجاوي. بصح ضربونا ب jus قوة خو، jus هذا تاع المشماش قال لك ياك. تاع الخوخ. تاع الخوخ، هاي الخوخ. ولا Bad. Hi. How are you? Good. Here. You need this? وجاب الماطوس. Yeah, just put it outside. Thank you. Thank you my friend. Say hi Hello. to my friends. Hi. راه وحدك. شو شمخنا كاع الحالة. ها. مرت بعبيدة يعجبها الحالة احسن لافان تاع ياك الرجال نتايا. اروح تشوف اروح. We're in double trouble. Bon l'équipe دوكا راهي جازت 2 سوايع من اللي حبسنا هنايا عند دار بوعبيد. الله الحمد لله، بوعبيد يسكن ساعة ونص بعيدة عليا هكاك نقولوا par exemple. هو عاوننا، مرتو جابت لنا القهوة. اسمع انت والله غير ناس فحشوشين تاع الصح. واكرم شو وقع لك؟ شوف يا كرم. Bon المشكلة لقيناها الترموستات، دوكا عاودت الترموستات نحيتها كامل، supprimيتها كيما نقولوا. كانوا زوج ترموستات، وحده ما supprimاوها وال deuxième زدت supprimيتها انا تاني. Alors طاحت هكا ولا اكثر. هاد les مشاكل يخوفوا. Au moins طاحت لنا طوموبيل سخنت كي قربنا لدار صاحبي. Imagine طاحت لنا بعيدة على دار صاحبي ولا في كاش بلاصة ولا la pièce هذه كيما نقولوا لازم تعاود la pièce، لازم تعاود البومبا تاع l'essence. Imagine toi ماشي حصله. Bon نحمد ربي نشكروا على هاد الحاجة. دوكا نقدروا مازال عندنا شحال 5 سوايع ونص سوقان هكاك، راح نلحقوا vraiment في الليل، راح نلحقوا طالع يعني وكلش، mais راح تكون vraiment intéressant. يقول لك المغامرة ما تبداش حتى تروح حاجة بالغلط. ها وليكم خدمنا شا مع الاول كان عن بالي ترموستا راهي تما parce que tuyau تاع الماء راهم connectés، ما لقيتش حتى ترموستا او لقيتها فارغه، نحاوها déjà الاولانية. ال deuxième هذا tuyau راهي داخله حتى لهنايا. Alors نحيتها بلا ما نحيت البومبا تاع لانسيستي ولا فايس، نحيتها خفيف ظريف. دوكا الحالة راهي تمشي bien، عندها واحد 15 minutes وهي نايضه، مازال ما سخنتش ثم لا باس. انا شقينا اليوم يا محمد، لا نهار طويل. عباكم l'équipe زاد كسرنا ال alternateur هذا اللي charger la batterie، ما على باليش واش صرا، mais bon دخلت الكراج كان كلش مليح. مشينا به اليوم طاح كلش en panne لو كي ولا. Mais bon l'équipe صارت حاجة حبيت نحكي لكم عليها. انا في ال highway دوكا، انا في l'autoroute، يعني ما كان حتى حاجة à part طوموبيلات اللي يروحوا يمشيو 100 للفوق. كي طحنا en panne ما لقيناش يعني كيفاش نولوا للدار. Alors عيطت وين يبيعوا la pièce، قلت لهم est-ce que عندكم la pièce هذه؟ قالوا لي oui عندنا. قلت لهم دوك نشوف كاش واحد يجي يرفدها ويجيبها لي هنا. قالوا لي OK خليوها عندنا. الله عيط تحوس هكا في Kijiji باش نحوس على كاش واحد اللي يقدر يدير لنا livraison. ايوا انا كي عيطت في ربي سبحانه واحد العفايس، عيط واحد الانسان اسمه ما باش اسمه، كان اسمه ادم في المكتوبه. قلت له hey man, how's it going؟ قال لي bien bien bien. منا قلت له نسحق la pièce، نسحقها باش راني في ال highway طاحت لي en panne طوموبيل، لازم نسحق la pièce، est-ce que تقدر دينا délivrer تما la livraison؟ قال لي oui bien sûr. قال لي OK. بعث له دراهم باش يشري لنا la pièce، ما نعرفو ما يعرفني، لازم تكون الثقة وخلاص. قلت سرقنا دراهم هكا، قلت له معليش. من بعد السيد راح يرفض la pièce وكلش، ضرب واحد نص ساعه، ساعة ونص هكاك، parce que انا واحد 40 minutes بعيد على la cité سوغان، 40 دقيقه، واحد 55 كيلومتر، 60 كيلومتر. Alors السيد جا لهنايا جاب لنا la pièce، هاي الطوموبيل ديالو. كي جاب لنا طوموبيل، كي جاب لنا la pièce دار لي هكا. قلت له وين راك؟ شفت انا هكا؟ قال لي قلت له وين بلادك انت؟ تما كان بالماسك كلش الكاسكيطه، ما عرفتش مليح. قال لي دوك نقول لك مليح وبدا يضحك. قلت له واش بها؟ لا ياك ما خصو بالك لبناني بالك عفسه هكا. بعد يقول لي انت تخدم les vidéos في اليوتيوب وري نشوف les vidéos تاعك. امين والله يا l'équipe دوكا اكرم كنت تسمعوا فيه، راهو عطيت له خدمة باش يديرها دوكا parce que l'épaule تاعي شوية من تحت الطوموبيل. Alors mais bon هذا هو المشكل الاخراني، normalement هذا هو. يعني قلت لكم في الدخل تاع الفيديو est-ce que ما على بالي est-ce que لحقنا الفكرة ولا لا. Apparemment مازال ما لحقناش. كرم يخدم. هاوليك خويا عزيز l'équipage. عزيز بارك الله فيك خويا. بلا مزية. بلا مزية. عزيز من بومرداس، ناس كاب جنات exactement. ولاد كاب جنات ونجيو نشوفوكم ان شاء الله. ان شاء الله. الحدود ان شاء الله. او انا هبطوا للجزائر وروحوا كاب جنات ونضربوا طون. الطون. الطون. يا اكرم اجري اجري يا بيخبط. اخي ربي يجازيك، ما خصناش المصروف. اكرم مرفه déjà. كرم واش به؟ مرفه déjà. والله غير صح. لا، عنده العط، عنده العط. راك شوف جا الموريال، جي لهنا. ورثت على دارك. العوادة مليكة. هم العوادة. اخي عزيز. إن شاء الله. ça m'a fait grand plaisir حبيبي. الله يعزكم. والله. ça fait plaisir نتلاقاو هكذا، ورانا خاوه الجزائريين. والله خويا العزيز. والحمد لله كي سلكت بخير وطريق السلامه، وان شاء الله كي توصلوا بخير عيطونا. بصح على بالك بلي عاونتنا، que ce soit جبت لنا الشيء وزيد ماشي مشكل. psychiquement جماعة عفسه قال صعيب، قلنا دوك يحلها ربي، ما تحسش راسك السوايع. راك قاعد بيا يا خو. نهار وقاعد يوزعوا راك علينا. تمسخر يا خو. هكذا خاوتي. والله بارك الله فيك يا خويا، بارك الله فيك وطريق سلامة حبيبي، على خير. السلام عليكم. ايه، goodbye. Goodbye. Goodbye my friend. امين، ça va شوية؟ شحالك شباب يا خو، في قوه. تعاود جيت. You tell me you're weak, but I know you're stronger than what you think. And I know it's hard. Yeah, I know it's rough, but we'll make it through, and I'll back you up wherever you're going. I'm going too. I'll follow you. ملك الغزال. شنو نزيدو نزوميو في التليفون؟ انا زعما زيد زومي يديرها. من الغزال والجماعة. هذوك قالينا هنا نروحو نشبكو من الكليف هذيك، روحو نعومو اكرم. Oui، وكيف لحقنا للواد وما نشربوش. Bon équipe، هاو اكرم ويمشي راح ال lac. شوفوا ليكا واش كاين. هاي غزالة، ها مليك قاعدين National Geographic. لا لا كامل. وهذا ال femelle ها قاعدة هكايا، وهذا ال mâle يجيب القرون. I think you're brave, and if it all falls, ويفعلها ويفعلها. واش عم بالك عندنا شي في العدالة مولا حقرونا بالعين، يعني ما نامنوش بالقدرات، معليش. I'll still هاي طيح الشتا وممطور، انا نعوم دوكا. We'll fix these mistakes. راه عم في بلاصتي، راه رد بالك يو. Going, I'm going too. I'll follow you through the black and the blue. Yeah, come on. Whatever the mountain, Yeah. climb to the next. Woo. Honey, I'm with you صحتك. through life and to death. وباش ما نطولوش الفيديو بزاف، هاد الفيديو راح يخلص في هاد اللقطة هنايا، وحنا حنكملوا رحلتنا باش نتلاقاو مع واحد الناس بالك نتوما تعرفوهم، وجوههم تعرفوهم شوية، لانهم جايين من مونريال وهما جزائريين، وراح نتلاقاو في الجبال لاول مرة. راح يكون اجتماع تاع الجزائريين هكا في الجبال. انا رايح لواحد البلاصة ما نقول لكمش عليها، mais نشوفكم ان شاء الله في ال vlog الجاي. هيا l'équipe، تهلاو في روحتكم، bye، السلام عليكم. عم بالهم خلاص ال vlog. L'équipe، انا رايحين للبانف، هذوك اللي راحوا ما على بالهمش بلي رايحين للبانف دوكا، خليهم يستناو حتى الفيديو الجاي. كاين ولا ما كاش؟ راطاو. يا كانت واحد القعدة البارح في الليل، كنا نقصروا على الطاقة، l'énergie تاع الانسان، كيفاش الانسان يحافظ على l'énergie تاعو، كيفاش ينقي l'énergie تاعو، كيفاش يخلي هذاك السلام الداخلي. C'est pour ça اللي قلتها لكم اليوم. انا نقول لكم واحد الحاجة l'équipe، اخدم على السلام الداخلي، بعد يولي عندك السلام مع كامل الناس. هكا l'équipe، انا j'espère راكم bien، ونتلاقاو ان شاء الله في بنف. اي السلام عليكم.